نرحب بكم كيما نرحب باللي كرونيكور نتاعنا كالعاده وجايين اون فورم ومحليهم. جيهان سافا لاباس مرحبا بك مرحبا بتوت ليكيب ومرحبا باللي يسمعوا فينا الكل. صحة سلاعة عايشك محلاها سلاعة بنجاحة والله طعم اخر. اي كل يجري يجري وخلط خط الوصول سي. اي وتوا لازمني نجري الشهر بقى لي قبل ما نرجع نقرا بوغ بروفيتي. تجي فوالا في الراحه في الراحه بيان سور. مشيت لكوكوبيتش نجري على الراحه مشيت لكوكوبيتش. ليه ليه لا قال لك معناتها ما مشيتش الغادي معناها ما تخلعتش. زاهر قايم بالواجب. زاهر بالحق قايم بالواجب. والله كل واحد فيكم ما يمشيش كوكوبيتش نمشي كوكوبيتش على خاطرك. ما شفتش تصوير بالشبكه زين. لا زاهر ما يهبطش تصويرته في الشبكه يعمل كان لي شوتينغ كها. ربي يستر. سابرينا ندولسي سافا. اهلا بيك ريم سافا ليكيب الكل سافا لاباس عليكم الحمد لله. خليت بلاصتك اما زاهر عمل الواجب. احليكم والله عمل الواجب. شفتكم محليكم انا اللي خير تعديت الحصه معايا ولا مع ريم؟ ما تطيحنيش ما نفهمش في السياسه. انا وانا نتفرج ظهرت لي الحصه مع زاهر خير محليكم. ما نفهمش في من بعيد والله من بعيد محليكم. حتى الحصه معك عسل. يبدا قاعد هكا يتفرج فيكم هكا في دايوغ ما زاد تنجموا تشوفونا على الباج نتاعنا الاذاعه الوطنيه التونسيه راديو ناسيونال تونيزيان. والباقي زاهر كيفاش يشوفونا؟ يتفرجوا فينا يا اما على التي ان تي ولا على عرب سات قمر 4. مش حاضتهم خاطر الحمد لله فما زاهر يكمل عليا. موجودين في كل بلاصه حتى على لي بي تي في تلقانا معناتها وين تحب وين تلقانا وين تحب تلوث تلقانا. ملا نحن عادي غدا يحل فريجيدير يلقانا. دريس التامني سافا. عسلامة ريم الحمد لله. مرحبا بك ومرحبا باللي كرونيكور الكل والساده المستمعين. وبالحق خليت بلاستيك مالغري اللي زاهر عمل حاجه حلوه ياسر الحقيقه. ما ديما تقعد الجو ديما 5 خير من 4 بالطبيعه. فاسون انتم زاد تبارك الله عليكم محليكم. عايش برافو في بالي عليك. ليه شفت شويه خاطر اي بيان سور ليكيب انا قلت شفتكم اما شفت ديرنييرمون شويه هكا خدمتوا في فيديو بارتاجيوها هما. برافو يعطيكم الصحه. محليكم انتم زاد محليكم. ميرسي بوكو. دونك نرجعوا للمنطلق 5 خير من 4. نرجعوا 5 خير من 4. ليه هاشتاج اليوم زاهر باهين معناها ينعوشوا والا يفشلوا. قلنا من تو ما كاش حد تعدل صبري. هو يتعدل صبري. هو يظل يتعدل صبري. اما الحق مع في النهارين الاخرانيين حاجه برك باهيه. حاجه اعطيني حاجه تبارتاجيت باهيه. حاجه برك تبارتاجيت باهيه سا ديبون تو بيرسبكتيف. انا مثلا نجم نشوفها باهيه غيري نجم ما يشوفهاش باهيه. انت شنو كيفاش تشوف انت؟ أنا الحاجة الوحيدة اللي نجم نشوفها باهية إنه اليوم فما حس كبير في البلاد. فما ناس بلوز أو موان واعية والوعي قاعد يكبر أكثر وأكثر. هذه حاجة باهية. حاجة باهية أخرى اليوم إنه العباد ولات تتبع برشا. ما عاد 30 حد احنا يتبعوا في التفاصيل. حاجة باهية نسمع مواطن يقول لك راني دخلت للرايد الرسمي باش ثبت في بوبليكاسيون نتاع واحد هبطها على الفيسبوك. هذه ما كانتش قبل. أصلا الرايد الرسمي كانش الجماعة المعنيين بترقيات ولا حاجة باش يلوجوا على روحه في الجار ولا شركة ولا جمعية. رسائل مفتوحة لرئيس الجمهورية والمسؤولين في الدولة ويبعثوا في رسائلهم يقول لك باش نتبع وهذوما طلاب وهذوما معناها دي معناتها شباب زاد معناتها مؤخرا وريتك قبيليك معناها طبيب شاب كيفاش معناها حتى على فيسبوك رسالة مفتوحة حط فيها الديتاي الكل وقال بعد ما قابلت رئيس حزب النهضة ورئيس البرلمان هذه للناس الكل كل سياسي أنا موجودة على ذمته باش نوضح له تبعات الكورونا كيفاش باش تكون من هنا حتى الجانفي وعندي الأرقام وعندي الاستراتيجية وعندي كل شيء. هذا زاد ان جون بعد احنا اتفقنا معاه أو اختلفنا معاه لكن قاعد يعبر وقاعد يوصل في صوته. حاجة الباهية اليوم إنه فما رقابة باش ما نقولش كلمة عسى. فما عباد تتبع فما عباد مازالت تخاف على بلادها وفما عباد قاعدة تخدم بالرسمي معناتها في تونس. والله فما ناس قاعدين يعملوا في مجهودات كبيرة على الآخر وذي يتحس ويتشاف. احنا في كل الحالات نقول إن شاء الله ربي يحمي بلادنا خاصة مع الأرقام المتزايدة نتاع الكورونا نشوف فيها في الأيامات الأخيرة. وشفنا الوضع الوبائي في ولاية جابس خاصة معناتها اللي هو نجم نقول له دي شيفر ألغمونت. فما عباد يقول لك ليه بارابور البوبولاسيون 150,000 هابيتون حكاية فارغة 500 كا في 4 جور ولا كذا. وتعرف شنو اللي بهت يا زاهر؟ اللي في الوضع الوبائي ذاك مستشفى جابس بلاش موديل. قل لي شنية الاستراتيجية قل لي شنية انت كيفاش باش يخدموا شكون قاعد المود باس عند شكون
الله اعلم. نعطيك التوانسه اليوم الصباح التوانسه وقفوا قدام كشك نتاع جرايد باش ياخذوا جرايد كيف كل يوم، واليوم فما اخبار دارت الصباح، اخبار صعيبه على الاخر بالنسبه للتونسي باش يتقبلها. نبداو بالتعليق اللي انا شد انتباهي برشا على مواقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك، اللي هو الخبز وماء والاشاعات لي. هذا معناتها برشا كانوا بارتاجيو الكومنتير هكذايا، وكنت قريته معناتها على مواقع التواصل الاجتماعي. ولهنا نربطوا راهي خرجته جريده الشروق، اي جريده الشروق معناها عندها مصداقيه مع جمهورها. انا ما نعرفش، انا ننقل مصداقيتها مش نقعد ندور انا نستجوب في العباد. ليه اما احنا نحكي لك مصداقيتها معناتها جريده كيف الجرايد، ليه ماشي كيما جرايد، معناها من اعرق الجرايد، من اعرق الجرايد في تونس، ويخدموا على رواحهم وربي يعينهم. واذا كان انسان هبط خبر غلط فما مسار اخر معناتها طبعا بلادنا. دونك المستشاره الاعلاميه رئيس الجمهوريه رشيده النيفر قالت انه الاخبار اللي اوردته صحيفه الشروق في عددها الصادر اليوم الجمعه 21 اوت 2020 بخصوص احباط مخطط لاغتيال رئيس الجمهوريه لا اساس له من الصحه. وجاء النفي هذايا بطبيعه الحال بعد ما نشرت النيفر تدوينه على حسابها الخاص بالفيسبوك، وكتبت فيها: يبحثون عن تسميم الاجواء ببث الاشاعات، ولكن الامل يبقى قائما في تونس جديده حره ومزدهره. وهذا بطبيعه الحال من غير ما تحدد اي اشاعات تقصد بكلامها. وهوني كانت صحيفه الشروق اوردت الخبر مفيد احباط مخطط اختيار رئيس الجمهوريه عن طريق تسميمه من خلال وضع مواد سامه داخل العجين الخاص بطلبيه مؤسسه الرئاسه، وهذا اللي نفاته السيده رشيده النيفر. وكنا شفنا صور على مواقع التواصل الاجتماعي توري رئيس الجمهوريه قيس سعيد كيفاش شد الصف في كوشه، وحاجه مزيانه على الاخر. سي ان بون ميساج، خاطر كان شفناها احنا في دوله اخرى قلنا شو كيفاش هما رئيسهم يشد الصف مع العباد ومواطن عادي. شفنا ميركل كيفاش في السوق باش تقضي باش تشري شويه خضره. شفنا يا محلامه كي تولي في تونس تولي شعبويه وتولي خايبه. هذه العباد وهذا هو على كل حال الناس كانت بين كما تحكي انت. فما شكون يقول شعبويه، فما شكون يشوفها حاجه مزيانه على الاخر. الاخبار الثاني برشا قال لك هو في القصر عنده كل شيء معناه خبز ويتعمل في القصر وكل، فماش على يشد الصف. يمكن هو حاب يجاوب، حاب يقول لهم ممكن طريقه اجابه معناها وتكذيب للاشاعه. نجم تكون ممكن نجم رب التسميم زاد. لطف. الحاجه الثانيه اذا كان نمشيو في الفرضيه، اذا كان صارت فرضيه بطبيعه الحال، اذا كان صارت فما محاوله كذا كذا معناتها زعما الرئاسه باش تجي تقول لك لقد قمنا باحباط عمليه تسميم رئيس جمهوريه، معناتها في الوضع هذا حتى اتصاليا ساعات راهو تدرس اليوم الكلمه بحسابها في تونس. نمشي للاخبار الثانيه، تسريب الفريق الحكومي. شفت محليها كلمه تسريب الفريق الحكومي. احنا تو في الاشاعات وفي التسريب خرجوه واحد او ما يعرف اسمعوا خاطر تسريب الفريق الحكومي او ما يعرف بجس نبض الراي العام. احنا قبل كقرينا يقولوا لنا البالون دي سي، ساعات تسمع خبرها وفلان باش تحط وزير ولا فلان باش تحط رئيس مدير عام، هذاك يتسمى بالون دي سي باش يجسوا بها النبض. هل انه الراي العام مع الفكره هذه ولا ضد؟ وقتاش تمشي في الفرضيه نتاع البالون دي سي؟ وقت اللي لي سورس يكونوا او بلاسي وهما اللي يعطيو الانفورماسيون للي جورناليست والا لي لوبيست اللي هما عندهم تاثير باش يقولوا يا عباد انشروا الخبر هذا في عالم الكون. بالطبيعه انشر الخبر هذا باش نشوفوا رد الفعل نتاع الناس. فما ناس ينساقوا في الطياره هذاك وينشروا الخبر وهما على علم ودرايه بانه الخبر هذاك ماهوش صحيح، خاطر ماهوش من مصادر رسميه ولكن من مصادر مطلعه وعندها بعض العلاقات. وهوني كان اكد المكتب الاعلامي المكلف بتشكيل الحكومه هشام مشيشي انه التسريبات المتعلقه بالحكومه المقبله التي تضمنت معطيات حول هيكلتها وتركيبتها، وانا والله في التركيبه نتاعها ضحكت شويه على اسامي بعض الوزارات. ما ترى والله انا عجبوني اسامي برشا وزارات، الاسامي نتاع الوزارات فما اسامي عجبوني والله احنا تو في 2020 بالوضع الاقتصادي هذا ونشوف الكم الكبير نتاع الوزارات. والله نزيدنا نطرح نقاط استفهام اخرى ولا علينا ولا على تسريبات، والحكومه باش تكون اقل برشا من هكاك. تنجم تكون وان شاء الله تكون حكومه معناها صغيره. هو فما حتى شيء، هو على عكس الحكومات اللي فاتت معناتها الحكومه هذيا فما حتى شيء واضح، حتى التو فما مازال فما غموض عليها ومازال حتى شيء. المكتب الاعلامي نتاع المشيشي قال لك راهو المعطيات اللي صدرت هذه الكل راهي ماهيش معطيات صحيحه، وراهو رئيس معناها الشخصيه المكلف بتشكيل الحكومه راهو مازال عنده اجل نتاعو اللي هو 25 اوت في 25 اوت. وتعرفوا معناتها هذه الكل سيتان بالون دي سي. نجم ربي مازال ما خلطناش للاجال بالله. حاولوا معناها تاخذوا بعين الاعتبار الشعب هذا اللي مسكين اللي والله العظيم اللي يعاني عنده 12 سنه، اللي يستنى فيكم باش تجيو تلقاو له حلول. حتى كان مش حلول بنسبه 100%، كان تعطيونا حتى بنسبه 10%
حلول 5% امل، احنا رانا باش نصدموا معاكم ونقدموا معاكم معناها فلا. احنا في كل حالات نقولوا ان شاء الله الحكومه ما عرفش المواطن راهو ما يهموش حكومه تكنوقراط لا لا تو اعطيني انجازات وارقام، اعطيني انجازات وارقام، ما تحكيش معايا كلام يطير في الهواء، اعطيني سوق بابي شنو فهم. الخبر الثالث والاخير اللي هو في الوقت اللي كل دول العالم قاعده تستنبط في طرق حديثه ونظيفه للبيئه وصديقه للبيئه باش تحد من التلوث الناتج عن ماده البلاستيك اللي قاعده تخرب في العالم نتاعنا، اليوم لقى فما قرار مشترك بين وزاره الصناعه والمؤسسات الصغرى والمتوسطه ووزير التجاره بتاريخ 5 اوت 2020 تم نشره بالرائد الرسمي بتاريخ 14 اوت 2020 يسمح باستعمال اكياس البلاستيك لتعبئه الاسمنت منذ جانفي 2020، وهو ما يتعارض مع سياسه منع استعمال الاكياس البلاستيكيه التدريجيه قبل المنع النهائي ابتداء من جانفي 2021. وواجه القرار هذا. سامحني لحظه برك باش نفهم، خاطر خاطر انت تزرب تحكي وتزرب وعطيتك الحق، اما احنا يمنعونا نحن من ان نقضيو في ساشي بلاستيك الا بالفلوس، ويعطيوهم هما الحق باش يعبيوا السيمان في البلاستيك هكاك، على خاطر الاوراق متكلف علينا 20 مليون دينار بالعمله الصعبه. دونك البلاستيك ارخص ينجم يكون، الله اعلم التكلفه. اما المشكله فيش المحامي باش نرجع لك تو الاخبار هوني الشيء هذا يتعارض معناتها مع سياسه منع استعمال الاكياس البلاستيكيه، والقرار هذا واجه العديد من الانتقادات على شبكات التواصل الاجتماعي، ووصفوا برشا عباد خاصه منهم النشطاء في البيئه بالخطوه الى الوراء. معناتها احنا اليوم الدول الكل قاعده تقاوم في البلاستيك، احنا ماشيين للبلاستيك، وفما شكون كتب حتى جمهوريه البلاستيك اليوم في تونس وين تمشي تلقى ساشيات تلقى شكاير كل شيء معناتها اون بلاستيك. هوني الشركه التونسيه للورق وصناعة الكرتون واللي هي شركة مدرجة ببورصة تونس قدمت طعن لدى المحكمة الإدارية في القرار الوزاري المتعلق بالسماح باستعمال أكياس البلاستيكية لتعبئة الإسمنت منذ جانفي 2020 بهدف إلغاء تنفيذ القرار. معناتها اليوم فما قرار في المحكمة، فما قضية في المحكمة باش يطعنوا في القرار نتاع زوز وزارات هذوما باش يتراجعوا باش ما يستعملوش اكياس البلاستيكيه. دونك المحامي كان عطاه برشا تفاصيل في اذاعه محليه في تونس وقال انه اسكو الدوله التونسيه اليوم مستعده باش تواجه 150 مليون كيس بلاستيكي، معناتها هذه حسب التقديرات 150 مليون كيس بلاستيك. تعرف ساشيات وحلين فيهم كيفاش باش يلموهم من بطاحي ومن علاش قلت لك اليوم علاش قلت لك اليوم فما حاجات باهيه من منظوري مثلا الخاص انه اليوم فما مجتمع مدني قوي قاعد يتبع، هذا مجتمع مدني يعطيك بالارقام يعطيك بالاحصائيات يعطيك معطيات قاعد يطالب بحقه حق بلاده. راهو في الدستور التونسي منصوص عليه في زوز فصول اللي نورمالمون النواب اللي منتخبين ماخذين شهرين كونجي هما اللي طالبوا بحق. صحيح انا هذاك كنت باش نقول بلادهم مش المجتمع المدني. كنت باش نقول قبيلك اللي بعد الثوره اوروزمون ثم الشعب والمجتمع المدني اللي خلط الدرجه من النضج السياسي ولا النضج نتاع التحسيسي نتاع معناها نتاع البلاد فات حتى الطبقه السياسيه ولا الوعي معناه فات حتى الطبقه السياسيه واوروزمون عندنا جماعه هذوما معناه. فقط باش نذكر هوني الفصل معناتها اللي في الدستور فصل 45 من الدستور ينص على حق المواطن في بيئه سليمه، والفصل 48 يقر بضروره ضمان الدوله الوقايه والرعايه الصحيه لكل مواطن وتوفر الامكانيات الضروريه لضمان السلامه وجوده الخدمات الصحيه. هذا دستوري حق دستوري. اي بين الكتيبه وبين الواقع هكذا معناها احنا مو في دوله محيطات معناتها ما بين ان شاء الله دولة مدنية ودولة قانون. دونك هذا سلاح المجتمع المدني انهم يمشيوا بالدستور وبالقانون التونسي ويمشيوا للمحكمة والمحكمة تنصف من بعد اللي عنده الحق. بالضبط. هاشتاج كان معك انت زهير بن حميده. شكرا لك انت. هذوما اهم حاجات بارتاجيت على فيسبوك واحنا نقلنا ارائكم انتم وتعليقاتكم انتم. من بعد شويه باش نحكيو على مهرجان بيتهوفن معك جيهان دبيش. اسم الفيلم صابرين هابينس ثيرابي. حاجه يظهر لي هي فوالا. الكود كور نتاعك زاهر؟ الكود كور نتاعي اليوم فات حاجه نيجاتيف شويه مالوريزمون فو الرائع الكبير اللي غادرنا البارح ولا اليوم الصباح يظهر لي سي حمادي العقربي ساحر الاجيال وساحر الجيلين لاعب نادي صفاقسي قبل والمنتخب الوطني التونسي. واحنا خساره ما نعطيو قيمه لناسنا ومالينا كان وقت اللي يموتوا هكا اذا كانوا على فراش المرض وهما هبطوا تصويره ولا اذا كان يغادرونا. للاسف الشديد الثقافه هذه ما حبش تنحى من عنا. وقتاش نعطيو للناس قدرهم وقيمتهم وقيمتهم الحقيقيه ونستعرفوا بكفاءتهم ونستعرفوا بشنو عطاو للبلاد من دمهم من عرقهم من تعبهم وهما حيين وعينهم تشوف. نرجع معكم من بعد شويه في نور عشيه. رجعنا معكم في نور عشيه حتى 8 متاع الليل. جهونا مهرجان بيتهوفن يا اخي هذه دورته الاولى
دورته الأولى هي تظاهرة ثقافية في إطار إحياء ذكرى ميلاد سي على المركز الثقافي اللي اسمه بيتهوفن. دونك المركز هذا موجود في معتمدية ترقيب من ولاية سيدي بوزيد، تتميز ببرمجة ثقافية متنوعة، بدات البارح 20 أوت وتتواصل لغاية 24 أوت. البرمجة 4 أيام معناها 4 أيام 4 أيام مش شوية، راهو في منطقة مش سيدي بوزيد شوية. وتحيي المدينة والناس تخرج وتبعث لك الفرحة هذيك، وعندهم على يبداو يستناو في حدث كيما كي تبدا ماشية تبدا فيش ماشية مثلا البلاصة داخل الجمهورية، يبداو يستناو فيه وقت يجي، ويقول لك الممثل الفنان يقول لك نتمتع بعروض داخل الجمهورية برشا ونحسهم ياسر فما حفاوة كبيرة في الاستقبال، ويقول لك نحس فما شالور، فما معناتها عبارة مع عائلتي، مش كيما كي نبدا في القبة ولا نبدا في مهرجان كرتاج ولا. دونك البرمجة خذيت بعين الاعتبار البروتوكول الصحي تحت شعار بيناتنا عام 10 ومتر وقاية. جميلة. عندي شكون شكولين زينة. باش نلقاو وسط البرمجة هذه ورشات فنية موجهة للأطفال والشباب، فن التمثيل، صنع الأقنعة المسرحية، يوغا المطالعة والبراعات اليدوية. يوغا مطالعة. أي يوغا المطالعة. فما يوغا تتمثل في أنك تطالع معناتها مجموعة يقعدوا يطالعوا في كتب. باهي حسين نمشي ونعمل يوغا. اليوغا سي اون ثيرابي سي اون ثيرابي اللي احنا في مخنا نحن حدا كالتربيعه هذيك ونمدوا يدينا زوز كيما الشناوه وقت اللي هي سا ديبون كل واحد واليوغا نتاعو. انا على كرسي مثلا فما يوغا شيز جوستومون، فما يوغا شيز، فما برشا انواع نتاع يوغا، فما يوغا اونير، فما يوغا دو معناتها احنا قعدنا شادين كان في بلاصه برك هذيك هي كالتربيعه وهي انواع. والفن في حد ذاته هو نوع من انواع اليوغا، نوع من الثيرابي. انا اليوغا نتاعي بالفاني مثلا. اسمع انا ما نتصوروش هذا ضعاف ولا ينقص كيلو ولا مستحيل، هذا عنده يوغا الماكله يتفرهد كان بكعبه ملاوي ولا دونك باش يتم زاد تنظيم عروض فنيه مباشره في الصفحه الرسميه للمركز الثقافي بيتهوفن اللي ما ينجموش يتنقلوا لمدينه المعتمدين ترقيب. ما كيما في الكونفينمون معناها باش يكون اديستانس، باش نلقاو فيهم عروض فيهم الموسيقى، الشعر، الحكاويتي للصغار، السينما، ومداخلات حول العلاج بالفن للاطفال. اللي هي تعرف معناها لا ميوزيكوثيرابي موجوده في العالم المتقدم، موجوده يخدموا بها برشا في امريكا في دي سونتر دو سوان معناها كبار، معناها اللي تحكي فيه هي ماهوش غريب على العالم، مازال غريب علينا احنا شوي اما ماهوش غريب على العالم. عملوا اكسبيريونس اللي حتى مش كان على الصغار تاثر، الموسيقى تاثر حتى على لي بلانت على الاشجار. اي شفتها الدراسه الواحد معناها الميوزيك كلاسيك نتاع بيتهوفن اكثر كل ما البرودوي اكثر معناتها تعطي الانتاج اكثر. تحكي في صابرين في المانيا مؤخرا عملوا كونسير كامل البوبليك سو سون دي بلانت. ياسر حلو. فما في هولندا زاد البقر بالفيولون يعزف لهم كل شيء، قال يعطيوني انتاج اكثر، يعطيوك انتاج اكثر. هذايا راي بالحق هذايا تو في دومين شوي. مادامها دراسه معناها صحيحه، مادامها حاجه مجربه معناها مادام صحيحه. اكزاكتومون معنا دي تيس حتى في تونس راهو يظل لي بداو فيهم في المعهد في ماتر معناها في المدرسه الوطنيه للفلاحه بماتر. جربنا يظهر لي حكايه الموسيقى كيفاش تعطي اون كاليتي خير في الحليب نتاع الابقار وين كونتيتي اكثر انت والستيل نتاع البقره. اذا كان البقره موجهه هي ما تصورنا في تونس باش نخدموا بها معناها احنا عندنا هولندا كما قال لك والمانيا هما لي بيونيي في الدومين نتاع التكنولوجي والدومين. دونك هما يظهر لي باش نطلقوا فيها، باش يكتسحوا العالم بها الحكايه هذيا، واحنا بعد باش نستعرفوا بها خاطرها موجوده في العالم وكدراسه كيما لا فيتوثيرابي. معناها انا قعدت سنوات نقدم في العياده الطبيعيه والناس تقولش قاعده تعمل. ان شاء الله في تونس بركه ما يحطوا لهمش سكر محلي محطوط على الكريم. قعدنا سنوات وهم يقول لك معناها سوق البلاط وكذا، وقت اللي لا فيتوثيرابي معناها ميديسين موازيه للميديسين العاديه وتري ديفلوبي لبرا معناها. دونك ما نجيكش عجب انه بعد ما عادش قداش من عام تلقاها في تونس في السواني نتاعنا. عندنا شكون يضرب الفيولون خاطر هما البرا متهنين على الكونتيتي دونك يلعبوا على الكاليتي. وبالله جوست معلومه اخرى راهو دخلت لهم في دومينهم تاع والله معلومه مهمه خاطر تابع الموسيقى زاد. راهو الابقار مش كيما بالحق راهو مش كيما تحط لهم مثلا ميوزيك كلاسيك كيما تحط لهم طرح مزود
كيما تحط لهم تروشيك باند تصور تروشيك باند حتى قدامها في هولندا تصور انت في مخك كانت تقول له تعملها تقول لك ما نعملهاش ريت احنا كيفاش نمنوا بها ما نعملوهاش لا ولا نعملها لا زين دريس انا نحب جست نحكي كونه الافتتاح التظاهره هذايا كان في شكل خرجه تحسيسيه سنة يشين تظاهر احنا عمنا سيء الثقافيه بيتهوفن اللي هي عباره على مهرجان مش مهرجان اما عباره على مهرجان في 4 ليالي في 5 ايام دونك من 20 24 24 بالعاني انك قلت نسيت فقط باش نذكر المعلومه دونك 5 ايام انا عارفه من 20 24 20 5 ايام اي 5 ايام 5 ايام ميسالش يعرفوا يحسبوا خير منا الافتتاح كان في شكل خرجه تحسيسيه باستعمال الدراجات الهوائيه للتحسيس بالبيئه ونظافه المحيط. حلو زاد جميل جدا. حلو معاهم مجتمع مدني معناه اكيد هي موجود معاهم منظمينها شباب دونك اكيد مجتمع مدني صح. برافو للشباب اللي قاعد يخدم في خدمه حلوه ياسر سواء كان المتطوعين والا خاصه في المدن قاعدين يخدموا في خدمه مزيانه برشا وقداش هزين روسنا بيكم وقداش احنا في وسط الوضع اللي احنا فيه كان فما طرف امل عنا وكان نغزر لتونس بعين كبيره راهو بيكم انتم نقولوا هالشباب اللي قاعد يعمل في هذا الكل اليوم قادر انه غدوه الحي كان عشنا يغير المعطيات الكل ان شاء الله يا ربي. دونك مهرجان بيتهوفن باش يكون سيدي بوزيد معتمدية الرقيب من 20 ل 24 اوت ويدخلوا على الباج ينجموا يتبعوا يلقاو عروض مباشره فوالا به باش نختم بك انت صابرين ومن بعد شويه ميسالش دونك نسمعوا شويه موزيكا. رجعنا معاكم وتحيه كبيره برشا لانيس الخميسي نرجعوا باش نكملوا معاكم نور عشيه ان شاء الله موزيكتنا عجبتكم وجونا عجبكم والفيلم نتاع سهره اليوم باش يكون معاك بعد شويه صابرين. اما الكوت كور نتاعك اليوم دريس الاسم القامة في تونس. القامة في تونس في ميدان الكرة وفي ميدان الرياضة هو اوماج ان فيت مش كوت كور اكثر اوماج لسي حمادي العقربي الله يرحمه اللي الله يرحمه غادرنا اليوم نهار الجمعة 21 اوت 2020 اللاعب الدولي السابق لنادي صفاقسي والمنتخب الوطني التونسي عن سن تناهز 69 سنة في احدى المساحات بمدينة صفاقس بعد معاناة مع المرض. الفقيد واسمه الحقيقي محمد بن رحيم من مواليد 20 مارس 1951 في صفاقس يعد أسطورة النادي الصفاقسي وصنع أمجاده بحيث فاز معاه بالبطولة التونسية في 3 مناسبات أعوام 78 81 و 83 وكان حمادي العقربي من الجيل الذهبي لكرة القدم وأحد صناع ملحمة كأس العالم الأرجنتين 1978 بحيث كان المنتخب الوطني على موعد مع تحقيق أول انتصار للعرب والأفارقة في كأس العالم بالفوز على المكسيك 3-1. واحترف حمادي العقربي بعد مونديال الأرجنتين مع النصر السعودي وكان من الأوائل ديجا اللي احترفوا خارج تونس. حمادي العقربي أول ساحر الأجيال كان لاعب مميز ومهاري وكان صاحب أخلاق عالية وصديق الجميع. برحيله تفقد الساحة الرياضية نجم كبير وقامة مديدة في تاريخ كرة القدم التونسية فالله يرحمه إن شاء الله. الله يرحمه. التوانسة داولوا على الباج فيسبوك تصريح طارق ذياب وقت اللي قال كلنا قصرنا مع حمادي العقربي وقالوا له وقت اللي أنت وزير شو عملت وقداش من زيارة أديتها لحمادي العقربي. هما عندهم الحق وسي سور كو معناتها كلامهم صحيح 1000%. اما راهو الانسان وقت اللي يعطي في اي ميدان كان ويخرج كمل ادى واجبه وخرج ويتنسى يتوجع على الاخر معناها راهو يتوجع من اقرب الناس ليه قبل ما يتوجع من المسؤولين الكبار. صحيح يمكن طارق ذياب وهو وزير ما زاروش نأكد لك يتوجع منه كصاحبه اللي لعب معاه جنب جنب أكثر من اللي يتوجع منه أنه وزير ما زاروش. معناها اليوم احنا الكلنا في خدمنا عنا ناس خدمنا معاهم عاشرناهم كبرنا معاهم وعنا ناس تعلمنا منهم في أي خدمة كانت راهو وعداولك باش أنت تاخذ بعدهم هما المشعل. اليوم الناس هذوما محتاجين أنه ساعة شحوالك ساعة وينك حتى مرة في الدرا قداش من شهر ميسالش باش يقعدك التواصل هذاك وتقعدك المعروف اللي ما بيناتكم. صحيح جست حبيت نختم بحاجة بوزيتيف معناها كما على ذكر كلامك هذايا البارح عملوا اللونسمون يظهر لي نتاع جمعية زبير باي عملها عملوا اللونسمون نتاع جمعية فيها القدامى نتاع الكورة الكل بريسك زبير باي خالد بدرة جمعية كبيرة. اما شنو الحاجه الباهيه اللي فيها انهم يعملوا كيما اون كارت داديرون للكوارجي القديم يولي مثلا يدخل استادات بلاش يدخل فما عندها مميزات لا هم اذا كانوا عملوا جمعيه معناها باش يعملوا انشطه
معناها باش يتلموا. صحيح، هذه وحدها تتسمى نقطة Exactement. إيجابية برشا. من بين الحاجات مثلا عايدي الحمروني انتدبوه ديرنيرمون في الجامعة الوطنية لكرة القدم، الجامعة التونسية. عايدي الحمروني قام من القامات اللي في وقت من الأوقات تم تهميشه، وديرنيرمون بداوا يراولوا به معناها وخلوه ولا عضو في الجامعة الوطنية التونسية لكرة القدم، اللي هي حاجة باهية. ان شاء الله القامات هذوما كلهم يخرجوا على يديهم اجيال واجيال ان شاء الله. كان تسمح ريم هوني في الملاحظه هذه اللي حكيت عليها انت قبليك، احنا في مشكله عندنا، احنا في تونس عفوا عندنا مشكله في عقليه التثمين، انه ما نثمنوش الانجازات، انه ما نثمنوش الحاجات اللي عندنا، وما نعرفوا قيمه الحاجه كي تهرب علينا. دايوغ البرا مثلا اذا كان انت استخونوت ماكش تلقى الدوله توسم فيك كل عيد، لا، اما تلقى مدرستك الابتدائيه اللي قريت فيها عملت لك تابلو كبير، المدرسه نتاعك كل عام تعيط لك في الغميز دو ديبلوم، المدرسه ولا الليسي نتاعك تعيط لك كل سيمستر باش تجي تعمل هكا تحفيز للطلبه وكل شيء. دونك ما عادش نحكيو برشا على الدوله، مش كل شيء على الدوله، كل شيء علينا احنا ساعه كتوانسه في بعضنا. هذا اللي كنت تحكي فيه احنا كمواطنين، وهما اللي يخرجوا معناها اللي يأديوا واجبهم ويخرجوا على التقاعد ما يحسوش من المسؤولين، راهم يحسوا من زملائهم. زملائهم. عندك ثيرابي تعطيها لنا استاذه؟ هابينس ثيرابي نتاع الفرحه، اسمه الفيلم نتاعنا اليوم اسمه هابينس ثيرابي. هو فيلم امريكاني كوميدي درامي خرج عام 2012 للمخرج دافيد أوروسيل. الفيلم نتاعنا مستوحى من كتاب ذا سيلفر لاينينج بلاي بوك فوالا للكاتب ماتيو كويك. فيلمنا يحكي على قصه رجل اسمه بات سوليتانو، ديبريمي، متزوج الشخصيه وديما متغشش، جرت طبيعته اذا يخسر كل شيء، مرته خدمته ودارو، رجعش يسكن عند امه وابوه، ومنها تبدا قصتنا. عندنا منهم برشا رجال هذوما اللي يدبروا ويدور على مرته. عندنا منهم يقول لك بعد ما سيء تاكل الدنيا بعد يقول لك سامحني ندبر. فوالا زعما شنو صار بالضبط لبرادلي كوبر اللي لعب دور بات في دار والديه، وزعما قابل ان شاء الله توبوهم وابوه. دينيرو يمثل بوه. اي فوالا روبرت دينيرو كان يكتب دينيرو يمثل بوه، ما عنده كان حتى حل كان يكتب. زعما قابل حب حياته اللي لازمها تكون اتعس منه باش نجموا تشاركوا الحياه نتاعو. نخليكم ملا تتفرجوا في الشيدوفر هذايا اللي يدوم 2 ان فيلم اللي خذا برشا اوسكارات اي دي بري، كيما جائزه احسن فيلم، ادوبتي، سيناريو، اخراج وتمثيل ومونتاج، باش تعديو 2 من الضحك مع ممثلين من الصف الاول في الهوليوود كيما برادلي كوبر، جينيفر لورانس وروبرت دينيرو. دور بات كان مارك وولبرغ باش يلعبوا، لكن في الاخر برادلي كوبر هو اللي خذاه واداه معناها بابداع وعطاه حاجه عالميه. مارك ويلبرغ ديما يمثل متغشش، حتى في الدنيا راهو ديما متغشش، هو وجهه هكاك حتى تعبير وجهه. وانا استغربت وقتها معناتها في الكاستينغ كيفاش مشى فيها برادلي كوبر، والله بالرسمي وقت عملها امريكان هاسل قبل وهي، والفيلم اللي ظهر نوع نتاع تعاسه هكا على وجهه في الجريماس، عرف يخدم دور هذاك. نتصور انه الفيلم امريكان هاسل هو اللي يخليه يوصل للفيلم هذا هابينس ثيرابي. ودور جينيفر كان حاجه بلوتو حب عليه، مش ممثله ولا زوز مي 7 ممثلات مثلته جينيفر. اي مثلته جينيفر لورانس اللي مثلت جيم اوف ثرونز. اي جيم اوف ثرونز هانجر جيمز. اي فوالا هانجر بعضها ريت بجربي منها ما شاء الله هاش تكمل مع والجينيفر. الفيلم بلوتو الدور نتاع جينيفر كانت حاب عليه انجلينا جولي، راتشل ماك ادمز، بلاك لايفلي وغيرهم. قال المخرج انه كاستينغ تعمل من بعيد بسكايب، خاطر كانوا برشا عباد حابين على دور، وشويه وقت كانت عنده كان كاستينغ لف، اما ديما المخرج تكون عنده صوره خاصه للدور ولازم يلقى لا بيرل غار مهما كانت الظروف. نحكيو شويه على برادلي كوبر. هو من احسن الممثلين في هوليوود، ممثل امريكاني ايرلندي وايطالي، وهو منتج ومخرج ومغني، وعمره 45 بلوتو، وفي رصيده 50 فيلم اكاهو. انا نقول كهوة ستار كيما مازال يعيش مع امه وسيرينا. حاجه بركه حبيت نقول اللي برادلي عام 1997 قبل ما يمثل اول فيلم نتاعو كان بورتي عند شكون؟ ليوناردو دي كابريو. وقال في لي انترفيو انه بدا من اسفل السلم وطلع بشويه بشويه حتى اللي نخلط اللي هو عليه فوالا. وقلت التو مازال يعيش مع امه مع امه فوالا. دونك خاطر دخل في برشا علاقات وسنا با مارشي، حتى اخر مره معناتها خرج مع موديل وصغير عليه برشا، معناتها الديفيرونس داج اللي بيناتهم، معناتها حتى اللي الفيلم مواتيه الفيلم على الاخر والله. نرجع نختموا معاكم.